نهار تدخل لشي قهوة وكتلقى الطبلة عامرة فيها Happy Meal، milkshake، العصير، كريب، الحليب بالشكلاط، والقهوة كحلة الوسط، عرف باللي داك الزغبي مول القهوة الكحله هو اللي مخلص داك العجب كله. الاخرين راه ناضوا مشاو. وتا نتوما البنات كتجلسوا معنا tranquille، كتشبعونا الهضره. voilà، l'été dernier on était à Paris، on était à Toulouse. كتوصل وقيت الخلاص، كتخرج لبرات القهوه، كتقطع ال chantier لديك الجيه وكتخليك حاصل في l'urgence مع ال garçon. هو كيقول لك 280 وانت كتقول ليه نقص شويه، شاري عنده مانطا. واش كتخلصوا في الويفي؟ كنتخلصوا في خلا دار بوك اللي غتاكل اليوم الا ما خلصتهاش. اش جاك على المزاح؟ صحاب غير اجي وحب. قضية اخرى، دابا الناس غالطين، كيقول لك المغاربة ما عندهمش مع الحب، يعني النصارى احسن منا في الحب. بالعكس، نصرانية غدوز معاك 10 سنين، 15 عام، غيبان ليها شي واحد احسن منك، غتقول لك عبدول j'ai trouvé quelqu'un qui me comprend plus que toi، au revoir. واش دابا المغربية غدير معاك هذا الشيء؟ لا، غتجي تقول لك الحاج راه لقيت المعطي كيبغيني اكثر منك، بسلامه. لا.